السيد رئيس الحكومة، وأنت كتهضر على السياحة في بلادنا حشمت في بلاصتك. واش بهذه الشياطة والخردة ديال الطوبيسات اللي صيفطوا لنا لمدينة فاس غادي نستقبلوا السياح؟ واش عباد الله الطوبيسات كيمشيو بالفاخر وما عندهم فرانات، بحالهم بحال وعودكم الانتخابية. فعلا نستاهلوا ما حسن. شوفوا السيد الرئيس، السيد الرئيس، التوقيت عافاك. تفضل السيدة النائبة، ما تفضل. شوفوا شوية جهة فاس مكناس اللي فيها أعلى مستويات ديال البطالة ومحتاجة لاستثمارات كبرى فين يخدموا الشباب. بغينا يا وزيرة السياحة والسيلفيات إنصاف وإدماج حقيقي للمرشدين السياحيين الغير نظاميين بفاس، والاهتمام بالسياحة الثقافية والدينية بهذه المدينة العتيقة، الزاوية التيجانية، قباب بني مرين نموذجا. وما يمكنش السيد رئيس الحكومة بأي وجه.